السلام عليكم، واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم افكار بسيطة مع مريومه. نتمنى يعجبكم الفيديو وما تنسونيش باللايك والتعليق الزوينة ديالكم باشتراك بخصوص هذا الموضوع. الوالدة ديال الشاب التطواني العاشق تاع الدنيا باطمة تطلب منها باش تبعد لها من ولدها، لان الولد ديالها لا عنده 20 عام ومازال صغير عليها بزاف. وتبعوا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.